نعم أحمد، ما سيفتحه هذا التقدم وتحديدا في المحور الجنوبي أن الجيش العين في الوصول إلى منطقة جبل أولياء. الجيش بدأ ينفتح جنوبا، يتحرك، يسترد ويستعيد السيطرة على عدة مواقع في جنوب مدينة أم درمان في طريقه نحو فتح الطريق الذي يوصل قواته نحو منطقة جبل أولياء في أقاصي جنوب مدينة الخرطوم. كما تعلم هناك أحد الجسور التي تحتلي خزان جبل الأولياء والذي تستخدمه قوات الدعم السريع في تحركاتها ما بين مدينتي الخرطوم وأم درمان بعد توقف غالبية أو كل الجسور التي تربط ما بين مدينة أم درمان ومدينة الخرطوم. كذلك العين على الوصول إلى بعض القرى المتاخمة لولاية النيل الأبيض التي تتحرك فيها قوات الدعم السريع. هذا التحرك يأتي مقرونا كذلك بتحرك غربا يستهدف الوصول إلى مدخل طريق الصادرات والسيطرة على هذه المنطقة التي تعتمد عليها قوات الدعم السريع في نقل إمداداتها نحو أو إلى جبهات القتال هنا في العاصمة الخرطوم. أحمد، اليوم شهد تطورات متسارعة بشكل كبير، معارك عنيفة دارت حيث عادت ولاية الجزيرة بثلاثة وأربع محاور إلى واجهة الأحداث بشكل عنيف منذ صباح هذا اليوم. تمكن الجيش من استعادة السيطرة على منطقة الحاج عبد الله. بحسب عدد من المصادر العسكرية ومقاطع الفيديو التي تم تداولها قبل قليل، فإن الجيش استطاع أن يبسط سيطرته بشكل كامل على منطقة الحاج عبد الله. هذا الأمر لم يتوقف في المحور الجنوبي هو محور ولاية سنار، وإنما امتد إلى الضفة الأخرى في ولاية الجزيرة، حيث تحرك الجيش كذلك وشن هجوم مفاجئ في محلية أم القرى، استطاع أن يدخل إلى عدة قرى وبلدات في هذه المنطقة. كذلك من جنوب ولاية الجزيرة وتحديدا في مدينة المناقل كذلك هناك تحركات للجيش، انتشار في الطريق في القرى التي الواقعة على الطريق ما بين مدينة أو عاصمة ولاية الجزيرة مدينة ودمدني ومدينة المناقل الواقعة في جنوب ولاية الجزيرة. هناك تمضي الأوضاع بشكل متسارع، المعارك تزداد في عنفها بشكل كبير، عمليات القصف من جانب الجيش وكذلك من جانب قوات الدعم السريع. ولا يفوتني كذلك أن أشير إلى تجدد الاشتباكات في مدينة الفاشر بولاية شمال دارفور. نكتفي بهذا القدر وشكرا جزيلا من أم درمان مراسل الحدث شهدي نادر. يعطيك العافية شهدي.